شنو حب الخاطر؟ عطيني داك الكارو اللي تنشعلوه بلا بريكه. نعم؟ داك الكارو اللي تيدير الدخان بزاف. كيفاش؟ ما فهمتش. هذاك اللي داير بحال ال portable تنشارجيوه. قول لي ال cigarette électronique. هي. شي حاجة بحال هكا. ما عرفتش انا كي دايرة، المهم موجود. تدير الدخان بزاف. موجود الخير اللي بغيتي، كاين الاناناس، ال fraise، وشنو كاين تما؟ كتفلى عليا، انا قلت لك عطيني كارو كبير تيدير الدخان بزاف. سميتها cigarette électronique ماشي الكارو، وما بقاش في الكبوريه باش دير الدخان، راه خصك انت اللي تسف مزيان ويكون عندك السف محمد مجهد. خويا عافاك، خليتكم تقضيو الغرض، خلوني حتى انا نمشي نقضي غرضي، تابعني بزاف ما ندير. الله يرحم الوالدين، قلت لك في الاول دوز ما بغيتيش تدوز. الله يخليك عافاك، غير قضيو الغرض. واخا خويا. خليني انا غنسربي غنمشي. شحال الخاطر سيدي الناس كيتسناو. واخا عطيني داك الكارو الكبير تيدير الدخان بزاف، انا عندي المهم هو الدخان يكون بزاف. مرحبا، انا غنعطيك واحد الحاجة وغادي تشكرني بها بزاف. انت غتفكرني بها. وها ال chargeur ديالها. ها اللي قلت لك بحالو بحال ال portable. مرحبا سيدي. بحال هادشي تيدير؟ تبقى لك انت ب 600 درهم. مرحبا، صافي غير هادشي اللي خاصك؟ صافي غير هادشي. وهذا cadeau من عندي، عرفتي بعدا باش كيصلاح؟ لا. هذا هو الدلاح والبطيخ والتشيز كيك وداك الشيء، وهذا هو اللي كيخرج الدخان اللي بغيتي نتايا. مزيان، تيشبه التقطير هاد العيني. راك تشبه. دوز دوز.